هاي حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. تعالوا هنعمل مع بعض النهاردة أكلة سهلة وبسيطة، وأظن ان معظمنا كلنا بنحبها: البانيه. هنعمل بقى بانيه ومعاه شوية رز كده بالطماطم، تحفة. هوريكم برضو عملته ازاي، هيعجبكم قوي. وكمان هوريكم تتبيلة للبانيه حلوة قوي، هتخلي طعم البانيه معاكم يجنن. وهوريكم برضو ازاي نخلي القشرة لازقة على البانيه كده وما تفكش، وطعمها كده تحسوا ان هي طري وجوسي. وده الرز معانا هنا. مش قادرة اقول لكم الرز كان طعمه يجنن بجد. الاكلة دي ما باتتش لتاني يوم، يا دوبك خلصت في ساعتها اصلا. الرز طعمه حلو والبانيه طعمه حلو. بس يلا بقى نبدأ الفيديو. قبل ما نبدأ اعملي لايك، اشتركي في القناة، وفعلي زر الجرس. يلا. معانا هنا بقى تتبيلة البانيه: بشرت 3 طماطمات وبصلاية كبيرة، حطيت معلقة صغيرة ملح، وحطيت معلقة صغيرة كمون، ومعايا كمان معلقة فلفل اسمر، معلقة شطة، وعصرت ليمونة. التتبيلة دي بجد طعمها يجنن، طعم البصل مع الليمون مع الخل، مع كمان لو عندك بصل بودر او توم بودر حطي. انا صراحة ما كانش عندي، ولو عندك برضو زعتر ما كانوش متوفرين عندي. حطيت كمان معلقة خل كبيرة، معلقة زيت، وقلبت التتبيلة كده في بعض. ولو عندك برضو كاتشب حطي معلقة كاتشب. حطيت بقى كده نص كيلو البانيه دوت، انا غسلاه كويس في مية وملح وليمون، بيتغسل طبعا قبل ما نحطه في التتبيلة. تبلت بقى كده البانيه، حطيته ووزعت التتبيلة عليه، خليت ان كل التتبيلة تتشرب منه كده. هحطه بقى في التلاجة شوية يتبل ساعتين 3 قبل ما نروح نعمل الرز. معانا بقى في حلة كبيرة كده معلقتين كبار زيت، وبصلاية كبيرة متقطعة. هنقلب بقى البصلاية بالشكل ده كده. البصلاية مش عايزينها تحمر، هي يدوبك بس تتشوح كده، تدبل سنة. وبعد كده بقى هننزل بنص كيلو رز، غسلاه ومصفياه كويس قوي من المية بالشكل ده، عشان الرز بقى يطلع معاكي مفلفل ومش معجن، والرزاية كده الحباية حلوة مفلفلة. هنقلب كده شوية قبل ما نحط المية او الشوربة. نفضل نقلب شوية كده حلوين لحد ما تحس ان الرز آه، بقى مفلفل كده وتغلف بالسمنة او بالزيت اللي انتي حطاهم. نزلت بقى هنا بمعلقة بابريكا كده عشان يخلي اللون احمر، وبرضو قعدت اقلب شوية. وبعد كده بقى هننزل بالمية. المية دي مية سخنة مدوبة فيها معلقة ملح ومعلقة فلفل اسمر، ومعلقة كبيرة من الصلصة، ومعلقة بابريكا برضو. ايا كان بقى انت بتحبيه بالشوربة بالمية، انا بحسه بالمية احسن، الشوربة بتخليه دسم اكتر. دول برضو طماطميتين كده كبار مقطعاهم مكعبات، هضيفهم عليهم. هقلب بقى كده كويس قوي. هنسيبه بقى يغلي شوية، وبعد ما يغلي كده وتحسي ان الطماطم كلها بقت على الوش، هنقلبه وبعد كده نغطيه وهنوطي عليه ونسيبه بقى يستوي بالبخار. بس هنفتح بقى كل شوية كده نقلب شوية عشان الطماطم ما تلسعش او ما تتحرقش معاكي. يعني انا قلبته مرتين 3 كده، وشوفيه بقى لو محتاج مية محتاج شوية ملح. هنغطيه بقى ونسيبه يستوي على نار هادية. هنا بقى خلاص بعد ما استوى، شايفين الرز مفلفل ازاي، مش معجن، مش لازق في بعضه، وريحته تجنن، وطعم الطماطم اللي بيحب الطماطم في الاكل هيحب الرز ده قوي والطريقة دي قوي. خلاص كده بقى هنغطي عليه ونروح نعمل البانيه. طلعت بقى البانيه من التلاجة بعد ما تشرب التتبيلة. عايزه اقول لكم ان حركه البيض دي حلوه قوي وسهله، انا بصراحه بستسهلها بدل ما اقعد اطلع البانيه واحطه في البيض وبعد كده ارجع احطه في البقسماط. لا، هو انا بحط البضايه كده على البانيه، وباخد البانيه على طول اتبله في البقسماط واقليه.
حطيت على نص كيلو بانيه بيضايه. معانا بقى هنا في طبق معلقتين دقيق على بقسماط، وحطيت عليهم رشة ملح وقلبتهم كده كويس في بعض. اتبل بقى البانيه، هغلفه كده بالبقسماط كويس قوي، غلفيه كويس وبايدك كده. انا كنت بعمل بالشوكة بس عشان اجيب البقسماط اللي على الجناب، بعد كده هتلاقوني بعمل بايدي عادي ما فيهاش مشكلة. طبطبي كده بايدك على البانيه كويس عشان البقسماط يلزق فيه زي ما انا عملت كده. بس عملت بقى كل الكمية. عشان القشرة بقى ما تفكش منك هنسيبه في الفريزر شوية او في التلاجة لمدة يعني على الاقل نص ساعة لحد ما نيجي نحمره. عشان نحمره بقى هنخلي الزيت يسخن كويس قوي، وهنحطه كده بالشكل ده. وبعد ما تحطيه وطي الزيت شوية، بس ما توطيهوش قوي عشان ما الزيت ما يتشربش، البانيه ما يتشربش الزيت ويبقى كله زيت. لا، وطيه سنة صغيرة عشان كمان ما يتحرقش. ويا دوبك هو هتلاقيه احمر معاكي كده وادى اللون الذهبي الحلو ده، تقلبيه على الناحية التانية. هنا بقى البانيه بعد ما خلص، شايفينه حلو ازاي وشايفين لون التحمير حلو ازاي وطري. التتبيله اللي انا عملتها له دي مخليه طعمه حلو قوي، البصل مع الليمون مع الخل مع التوابل. بصوا كمان ابيض ازاي من جوه. اغسلي البانيه كويس وتبليه حلو، هيطلع معاكي حلو جدا، والقشره مش فكه من عليه، القشره حلوه هي ولازقه، وتحسي ان البانيه طري كده وجوسي. وده الرز بعد ما خلص برضو طعمه حلو وريحته حلوة. انا بحب الرز اللي بالطماطم ده قوي قوي، وساعات كمان بعمله مع السمك. يا رب بس تكون الوصفة عجبتكم، واللي حب الوصفة يا ريت يجربها، صدقوني هتعجبكم قوي، والرز طعمه حلو قوي وهيعجبكم الطريقة دي وهتدمنوها. انا بحبت هنا عصرة ليمونة، بحب الليمون قوي مع الاكل عموما في اي حاجة. بس أكلة سهلة وبسيطة وطعمها حلو. عايزة كمان تعملي جنبيها شوية سلطة، تعملي جنبيها شوية بطاطس محمرة، هتبقى حلوة قوي وهتنجزك لو انت عايزة تعملي أكلة سريعة. هستنى بقى رأيكم في الكومنتات تحت، واعملوا لي لايك، اشتركوا في القناة، فعلوا زر الجرس عشان يوصلكوا كل جديد. ولو أول مرة تشوف الفيديو بتاعي اشتركي في القناة، فعلي زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. هستنى بقى رأيكم في الكومنتات تحت. اشوفكم بقى في فيديو جديد على خير ان شاء الله. باي باي.